شوفوا البنات، نحيها الجوزه هذه، هاي تلصق البنات، ها هي تلصق، نحيوها عادي. شوفوا نعت لكم، شوفوا كيفاش تجي ما شاء الله، ها تجي معسله وتجي هذيك البنه تاكلوها البنات تقولشي تاكلوا في النوقه، تهبل تهبل. ها بسم الله. هذيك القرمشه اللي فيها زدت فيها النص. نتمنى ان شاء الله راني فدتكم البنات. هذه هي البجاويه تاع ام اسامة، انا نديرها بالطريقة نتاعي. توها البنات تهبل ما شاء الله. هاني ذقتها قبل العيد، بقات البقلاوه البنات كي تشرب العسل نقسمها نحطها لكم لو كان في الشاط هكا قصير. شهية طيبة. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم وبارك على أصحابه الطيبين إلى يوم الدين، اللهم يا ربي أغفر لوالدي وارحمهم كما ربياني صغيرة. مساء الخير البنات، مساء النور، واش راكم؟ واش راكم بخير؟ اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. راح رمضان البنات، انا والله غير والفت طول، غاضني غاضني غاضني. اليوم ان شاء الله الجمعة بغيت نختم بالحلوه نتاعي الاخيرة البنات. راح ندير لكم البجاويه على طريقه ام اسامة. البجاويه هذه حندير لكم على طريقتي انا. هيا البنات بسم الله على بركة الله نبداو. شوفوا البنات، عندي القطايف شريتها واجدة البنات. انا بكل البجاويه البنات ما فنخدمها، كي تبقى لي العجينة تاع البقلاوه نحلها في تاع الرشته البنات ونحمرها في ال four، ما نقليهاش في الزيت، نحمرها في ال four ونحطها بجهة. وعندي لازم نحرب الطوك، وعندي الكاوكاو هنا البنات. نحكم نرحي الكاوكاو نتاعي، ها بسم الله. دوك نرحي معاكم الكاوكاو ونخدمها مع بناتي، ها بسم الله الرحمن الرحيم. ما نديروش البنات الكاوكاو رهيب بزاف، راح نرحي بالكشور البنات، بالكشور يعطيه بنه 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 علامة. ها بسم الله. دوك نرحيه مع بنياتي. اخر حلوة ان شاء الله البنات. تلبطوني في القريبش وحوايج اخرين، والله اعذروني الله غالب ما لحقتش في رمضان هذا. جانا رمضان خفيف ظريف، كل شيء راح ليه ليه راح فات. ها هنا شوفوا البنات هنا كيفاش رحيت الكاوكاو تاعي، ما رحيتوش رقيق البنات، خليته شوية هكا متوسط خشين شوي ماشي بزاف، باش كي تاكلوا حبه البجاويه يطاشك بين سنيكم. والله يا البنات هالحلوه هذه تاع البجاويه وصفه ساهله ما طيب لا والو وبنينه في نفس الوقت. هاني البنات راني درت عطل تاع كاوكاو. دوكا البنات نزيد نرحي، ها كلشي البنات نحطو في البلاطو خاطرش كلشي حلمو هنا. نزيد نرحي قدامكم، ها بسم الله. حلاوة الطرق. ها البنات انا الحلاوة هذه شريتها لقيتها يابسة شوية، يبا نرحيها عادي في الاشرار البنات. ها نخلوها كل نرحيها بسم الله. ها درت البطاطا ناقصه شوية برك البنات، نرحيوها عادي. هاني لكم كلشي نرحيه قدامكم، راني نخدم قدام بنياتي الاشرار هذه تاعي. والله يلا الشوار هذو البنات يرحيونا العجب. نرحيها باش ما نديرلكمش الحصن ونرجع مع بناتي. البنات اللي شرات من هاد البيض هذو كي تفرغوهم ما طيشوهمش البنات، ملاح ترحيو فيهم وقت الثوم وتكونجليو هكا بالبطاطا صغيرة. انا هذه ها نحطها لكم هنا، ها شوفوا نحلها لكم، انا نعطيكم نصائح في نفس في وسط الفيديو. انا هذه حنغسلها البنات ونخبيها وقت يطيح الثوم نرحي ولا لميت زوج بيض ولا ثلاثة من هذو. هاي البنات حطيتو كيفاش تحصلت عليها، شافوا كيفاه رحيتها بسم الله. شاف ها كيفاش طيحها، هاي طيحها عادي، ها شفتوها. دوك حتى هي البنات نديرها هنا هنا البنات في المرحلة هذه. هنا شوفوا نخلط البطوك تاعي اللي مازالت حنفتتها بيدي عادي، ها تولي تجي ساهله. دوكا نخلط الكاوكاو نتاعي هذا مع حلاوة الطوك البنات. ما نديروش السكر لا خاطر حلاوة الطوك نتاعنا حلوة. ونزيد لوحة البنات هذيك الشكاره تاع القطايف نتاعي ونلمها البنات بالعسل. ها كي تبقى هذه وحده خشينه، ها البنات تفتتها. شوفوا البنات هنايا ها هي القطايف 250، راني قريتها لقيتها 250. دوك نفرغ الشاصي ونعطيكم حنديرها كل البنات باش تجيني عالية. ها نروح بشوي الساعة ونخلط. في بلاصة البنات العجينة تاع البقلاوه، انا المرة هذه بدلت، درت القطايف، بغيت القرمشه، بغيت هذيك التغزيزه هذيك. ها البنات شوف هكا ندخلها كامل مع الكاوكاو ومع حلاوة الترك البنات، وانتم تحصلتوا على صحن تاع حلوة ولا زوج صحونه ما شاء الله. ها شوفوا البنات، نكمل هذيك القطايف، نكملها ما نخافش منها، تجي تقرمشه. درت 250 غرام، ال sachet فيها normalement قريتها لقيتها 250 مع الكاوكاو. ها دوك نخلط كل شيء مع بعضه في نفس البلاطو هذا البنات. ومن بعد البنات لازم نجيبو النيلو ونفرشوه في البلاطو، باش دوكا جاتني بانت لي صغيرة مانيش قادرة نخدم هنا، نرجعها البنات في القصعه ونخدم ان شاء الله. حسب الصبر راك تلم لي باك ما نضرش نلبزي، نحاول ندخلها باك وفرات. هذوك كي تروحوا على العسل البنات هاي تنقص ال quantité هذه، ما تبقاش كيما راهي. ها شافوا خلطوا مليح. هنا واش ندير البنات بعد ما خلطت مليح، نجيب باطي تاع العسل ونلم شوية البنات. ها بسم الله بسم الله. ها شافوا البنات، ها بالعسل لموها بالعسل. ها ندير الساعة شوية ونلم ونحبس. ها بسم الله. اخدموا بيديكم، انا نشتي نخدم بيدي البنات باش نحس بها. يعني قلت لكم البنات كي تلموها بالعسل ها هي كي quantité تنقص، يعني تبان بزاف بصح من بعد تجيكم القدقد. ها لمها كاملة البنات، ها لمها مليح بيدي هنا في البلاطو، نبقى نخدم فيه برك غير بشوية. دوك ندخل لها العدس، النخاع العدس، ما نعرفش قصتي مع العدس البنات، ندخل لها العسل ونعتها البنات. شوفوا البنات هنا بعد ما لميتها، ها شوفوا دوك هنا لميتها البنات. شوفوا هاي تدي لكم شوية عسل، دات تقريبا نص باط تاع عسل. ها لازم تحصلوا عليها هكا البنات. هنا البنات نقول لكم في المرحلة هذه هكا اللي بغات ديرها على الشكل بنيونه البنات تروح تكبرها كيما هكا وتذوب الشيكولا ودير الشيكولا ودير التزيين. انا بغيت نديرها بجاويه، هاي نفسها البنات يا اخي البنات نديروه بالكاطو هذاك اللي ما يطيبش. هذه دوكا البنات نعدلها انا هنا، دوك نقراصها بالحلال، ولازم البنات تجي عالية ما تجيش هابطة. ها شوفوا البنات هي ماكلتها يعني الحق صراحة بنينه، هذه شتيها ولدي يموت عليها. ما لا بقلاوه وهذه البجاويه درتهم ولا جالو، ما كنتش راح نديرها. هاو يحاول ما ديري لي هاني درت ما فيها واش راح ندير. دوك نقرصها البنات ونعاون روحي بالحلال ونخليها تلم روحها ولا تلم نقسمها. شوفوا البنات هنا من بعد ما قرصتها نجيب مغرف نعدلها هاك السطح نتاعها البنات. انا قلت لكم ما نعرف، قلت والله الملاحظة البنات، هاو البلاطو اللي خدمت فيه فرشوا فيه النيلو، ما ديروش على واحد، خليوه هكاك على زوج، فرشوا له النيلو باش تحطوا عليه البجاويه نتاعكم. دوكا البنات نعدلها الوجه نتاعها مليح ونعدلها الحاشية هذه نتاعها هكا باش تجيني قد قد قارية، ونخليها تجمل البنات. لازم تجمد تلم روحها شوية، وكي نقسمها نعتها البنات. ولازم البنات ها شوف هاني عدلتها مليح مليحة، شوف عدلوها ما تقلقوش الحاجة كي تخدموا فيها البنات. ها مشيو برك حتى البلاصة اللي تكون خشينه البنات نعدلها لكم المغرف تمشيكم فيها. ها مشيوها مليح، عدلوا الحواشي. والله جات ريحتها واش نقول لكم البنات. هذه بعد كي يذن المغرب اول حاجة نفطر بها انا، بعد نموت على الحلويات انا. ها شفتوا البنات دوكا ما زيد لهاش، انا ما كملتش البلاطو باش ما تجينيش رقيقه، بقى لي قيس الصباع ناقصه، بصح هي مازالت تمشي. لو كان نبقى نتبعها البنات نمشيها، انا ما بغيتهاش تجيني هابطة ليس، بغيتها تجيني شوية عالية باش نحطها كي نحطها في les caissettes تجيني مليحة. هاي البنات واش ندير لها دوكا البنات؟ شوفوها غطيوها بالنيلو كيما نقول لكم، ها لازم تتغطى بالنيلو، حطوها بالنيلو ونخليوها تلم روحها ومن بعد نقسموها. غطيوها مليح ما يضرهاش الهواء. هنا بعدا البنات كي ندير النيلو هذا نتاعي نزيد نليسيها مليح بها، شوف هكا نضمن بلي ها هي كي تقرصت ليها هكا، وغطيوها البنات ونخليها ما يضرهاليش الهواء نهائي حتى نتلم روحها شوية تجمل ليا البنات، ومن بعدها نقصها ونعتها لبناتي في les caissettes ان شاء الله. البنات وهذه النتيجة النهائية تاع البجاويه اللي درتها معكم البنات، بنينه بنينه بنينه. انا زيتها بالانصاف تاع الجوز هذو، بنينه البنات، فيها حلاوة الطوك والقطايف والكاوكاو. وبنة العسل اللي لمها يا البنات جات ما شاء الله. ها نعتها لكم، شوفوا كيفاه. بسم الله. ها هيك هذه هي البجابيه يا البنات، ها شفتوها. نتمنى راني فتكم. جات لي يشتي الحلاوة مليحة، بصح من وحده ما يزيدش. شوفوا البنات، خاصنا نجيب موس ونقسمها قدامكم باش تبان لكم.